بنات حبيباتي، شلونكم؟ ان شاء الله كلكم بخير. طبعا هذاك اليوم بنيه كنت منزله فيديو على اعشاب الاني دورات استخدمهم. جيت ارد على تعليقه بس خلاص، ما اعرف كان ممسوح تعليقه. قال يعني من دست على التعليق انطوني اليوتيوب يعني انه البنية ماسحه تعليقها، ما اقدر ارد عليها. المهم اليوم جيت هسه اسوي برقدوش، فقلت خلي اصور لكم فيديو للاستفادة. هسه تقولون ماسة شنو هاي، شنو نستفاد من عندها؟ حبايب قلبي، هاي شو تستفادون من عندها؟ شنو فائدتها البرقدوش؟ طبعا انا مخليتها بهاي العلبة ومخليه كاتبة عليها لان عندي اعشاب هواي حتى ما اخربط بيناتهم. شو تستفادون من عندها؟ طبعا هاي كلش تفيد للتكيسات، تكيسات المبايض. بنات، اللي عنده تكيس بالمبايض فترة تستمر عليه باليوم مرتين او مرة بكيفك. انا حسوي قدامكم، ان شاء الله تستفادون من عنده. تستفادي من عنده للتكيس على المبايض، لان التكيس ما يخلي الحمل يصير. وحتى لو ما تردين يعني انت تحبلين، التكيس هو اعراضه ما حلوة ومو زينة بالجسم، يسمن الجسم ويطلع شعر زايد بالوجه او بالجسم، وهواي يعني شغلات هواية هوايه. المهم بيه هواي فوائد، يضبط لك الهرمونات الانثوية مالتك، وبعد هواي فوائد ببنات، كلش كلش هواي. طلعوا على اليوتيوب واقروا عليه وشوفوا الفوائد مالته شقد. تمام، ويضعف همينه، يضعف كلش يضعف، وخاصة عندهم قالون همينه كلش راح يستفادون من عنده، راح يهدئ القالون عندهم. يعني تقدرون تشربوا له هواي امور، يضبط الهرمونات عندكم، واللي عندها تكيس يختفي التكيس من عندها، واللي تريد تضعف، واللي عندها قالون راح تستفادون من عنده، وهواي امور. طلعوه باليوتيوب واقروا عنه وشوفوا. طبعا انا راح اخلي هيك شيلتين هذني صغار عندي او قاشوقة اكل. شو تسوون؟ انا طبعا هنا فورت لها مي، هسه فار عندي المي راح اديره بيه. اللي يسألني على هاي القصبة، هاي القصبة أنا دائما يعني للأعشاب استعملها، أحسن لا أجي، شو اسمه، أصفي الأعشاب لو هاي، هو الأعشاب والمي أديرها واحد على الآخر. وش اسمه بهاي القصبة، هاي القصبة شوفوها أنا كنت أستعملها للمتة. طبعا فد يوم إذا تحبون أسوي لكم بعد فيديوهات للأعشاب اللي آخذهم. المتة تجنن، المتة غير تخبل، ما أعرف ناشرت لكم إياها لو لا، ما أعتقد باليوتيوب ناشرتها. بنات شوفوا عباك مثل هيجي بثقوب هيجي، فمن تسحبيه يجي لك بس المي الصافي، الأعشاب تبقى هنا. فهسه المهم بنات هذا سعره ب1000، ما أعرف وين تلقوه، هو بالسوق يعني دوروا عليه. هسه الأعشاب مالتي صار جاهز، راح أعوفه فد 10 دقايق إلى ما يبرد وبعدين أشربه. تقدرون مرتين 3 مرات باليوم تسووه بكيفكم، مو 3 مرات لا، مرتين أو مرة. أنا هسه حاليا دا أشربه مرة. زين صار لي فترة تاركته لأن كنت آخذ من المتة، هسه شو اسمه رجعت عليه. فإن شاء الله اللي عندها خاصة التكايس شنو؟ تكيس المبايض، إن شاء الله إذا تستمر عليه شهر شهرين غير تصيرين تخبلين وتجننين. يعني هواي بأمور بنات، هواي أمور تفيد النساء، هواية هواية. اقروا عليه وشوفوا. اجى أبو البيع من عندها بطاقة تبيع غراض العتيقة بنات منو عندها؟ والله ذولي فضيحة حسرة علينا نسوي شو اسمه فيديو. هسه انه راح يجي ابو الغاز ورا راح يجي ابو المي. المهم ان شاء الله تستعملوه بنات وتستفادون من عنده، ودزوا هذا الفيديو لخواتكم وصديقاتكم ولامهاتكم، خلي الكل يستفاد. وان شاء الله اذا تحبون بعد اسوي لكم فيديوهات حلوة للاعشاب اللي تاخذوها. المتة اني كلش تعجبني، كلش يعني كلش زينة والله العظيم، احسها كلش، خاصة اللي عندهم قالون والضعف، وخاصة تشتغل على البطن. اذا حبيتوا ان شاء الله اسوي لكم فيديو ثاني للمتة. وهسه اقول الف عافية علي وعليكم يا ربي. هسه راح اقعد هنا اخذ لي شوية استراحة على مود اقعد، ووراها اقوم اكمل الشغل البيت اللي ما يخلص. يلا حبايبي عوفكم في حفظ الرحمن، لا تنسونا من اللايك والاشتراك وتعليق حلو مثلكم، وتسووا مشاركة للقناة، واهم شي تفعلون جرس الاشعارات تخلوه على الكل، حتى اول ما انزل فيديو ينزل لعيونكم الحلوة. مع السلامة. وها بنات، تذكرت اسوي لكم عصير برتقال همينه، كل يوم اشربوا. طبعا كلش مفيد، راح يصعد عندكم الفيتامين سي ويعطيكم نضاره لبشرتكم، وحتى ينطي نضاره للجسم ويفتح البشرة والجسم، وهو اصلا طعمه يخبل، بس بدون اضافات، لا سكر ولا هم يحزنون. والبرتقال اصلا هسه هم رخيص والشتاء، تقدرين تعصرين وتشربي كل يومية كوب، بشرتك تصير تجنن. لا لا بنات، كذب كذب، البرتقال مو رخيص، اصلا غالي صاير نار، كذب ما رخيص. احنا يمكن صاير يمنا ب2.5 الكيلو، ما اعرف شنو السالفه. يمكن بالمحافظات اعتقد رخيص، لان هم بساتين وهاي السوالف يمهم فعندهم رخيص، بس احنا ببغداد والله صاير نار نار نار، سعره كلش صاير غالي، يمكن ب2.5، نوب ثلاث برتقالات تصير عليكم كيلو. هاي كذبه مال البرتقال رخيص. المهم بس سووا ولا يهم، سووا من عنده وشربوا، كلش يفتح البشرة ويسوي الوجه يخبل. هو اصلا الفيتامين سي من يصعد بالجسم البشرة تصير لونها فاتحة وحلوه وبيها نضاره. المهم نرجع هسه، هاي هنا المشروب مالتنا، الاعشاب. طبعا هاي الاعشاب متى سويتها؟ هنا يعني ذاك اليوم بالليل سويتها وصورتها. هم ان شاء الله اذا تردون هم انزلكم الصورة مالتها واشرح لكم عليها. تجنن بنات، خاصة تشتغل على الكرش، تخبل تخبل تموت. طبعا هنا اني، تعالوا شو اضحككم، هسه تقولون هاي بس تصور عائلتها، ماكو، شنو وحدها بالبيت؟ اذا تصدقون وما تصدقون، عائلتي كلها قاعدة بصفي. انا من اصور انطيهم انذار زين، الكل يختفي لازم، فهم ما يقبلون يطلعون بالتصوير. لهنا والفيديو خلاص، نقول مع السلامه.